فضيحة الاتحاد الجزائري لكرة القدم متواصلة، بعدما وصفت لاعبة المنتخب الجزائري المغرب بالبلد الآخر. حل هنا بالمغرب، لكن مرة أخرى استفزازات جديدة من الصفحة الرسمية لمنتخب الجزائر النسوي، حذف اسم المغرب من شعار كأس أمم إفريقيا للسيدات 2024. إليكم التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحياتي للجميع، مرحبا بكم في فيديو جديد. بعد التصريح ديال لاعبة المنتخب الجزائري قبل ما يجيو هنا للمغرب، كانت تكلمت وقالت باللي غادي يمشيو لكأس افريقيا، غادي يمشيو يلعبوا كأس افريقيا في البلد الاخر، ورفضوا في التصريح ديالهم انهم باش يذكروا الاسم ديال المغرب. هذه دازت. المنتخب الجزائري جا هنا للمغرب وشوفنا حفل افتتاح كبير ديال كأس افريقيا للسيدات في ملعب الاولمبي بالعاصمة الرباط، ملعب جميل. المدة ديال 10 شهور ولا 9 شهور تم.